بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. نبارك لكم ولادة الإمام الحسين عليه السلام. في هذه المناسبة العطرة اليوم حبيت أبادر بمبلغ 1,000,000 دينار على أصحاب النظافة، يعني أخوتنا، okay، اللي دائما مثل ما تقول مظلومين، راتبهم قليل. تعالوا وياي، يا الله، حياهم الله. يلا حبيبي. شلونك؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. راتبك يكفي ولا لا؟ نعم، خير. والله الله الله، شوف يعني ايش قد راتبك؟ 420. 420. إيه. متزوج ولا لا؟ لا. بعدك؟ بعد. بيتكم ملك ولا لا؟ اي ملك، بس مو لنا. مال جدي. وبعد لي. شلون تعامل الناس وياكم؟ لا زين، نعمه يعني. يساعدونا والله ويعطونا. الحمد لله. انا راح اعطيك مبلغ من المال، هاي 25 يا حبيبي. وانت استاذ؟ عزيزي. شلونك؟ شو حياك الله يا أخبارك؟ قلبي، الله يحفظك. انت بعد لازم نعطيك احنا 25. بعد كيفك انت. والله. خير ومدت ايدك. هاي 25. جزاك الله الف خير. تحب تقول؟ جزاكم الله الف خير. تقول. ونعم الله عليكم، الله يرزقكم ان شاء الله. الله يحفظك. تعال حبيبي، ايش قد عمرك؟ 19. 19. ايش قد صار لك بهاي المهنة؟ صار لي سنة. تفتخر بيها؟ ايه. ليش؟ بعد هيك. مطلوب شرف. فهمت شلون؟ ايه. اكيد تفتخر. اي شيء اكيد. ومعيش عائلة. صحيح. صح ولا لا؟ ايه. شو تحب تقول؟ اليوم ولاده الامام الحسن، شو تحب تقول؟ نهنئ العالم الاسلامي بذكرى ولاده الامام الحسن عليه السلام. شو تحب تقول بعد؟ الله يهديك. ها ياك 25 حبيبي. تعال حبيبي، شو اسمك؟ رضا. ايش قد صار لك بهاي المهنة؟ سنة. انت طالب تدرس ولا لا؟ لا. ما تدرس؟ لا. تارك؟ إيه. شنو السبب؟ بعد ظروف. ظروف. ايه. انت الوحيد لهلك لو؟ ايه، الوحيد. تعال هنا حبيبي، تعال، انا نعطيك 25، هاي بثواب سيدي ومولاي الامام الحسن. انا والديك. شو تحب تقول؟ كيف؟ شكرا جزيلا. الله يرزقك، الله يرزقكم ان شاء الله. تدعو القلب واحنا في خدمتك. صراحة نشوف بعد قاطع ثاني وهم نعطيهم ان شاء الله. جزاك الله الف خير يا قلبي. بعد قلب. جعل بميزان حسناتكم ان شاء الله. الله يعافيك. حياكم الله يا قلبي. حياكم الله متابعينا، ان شاء الله راجعيكم بعد قليل.